حكايتنا بتبدأ مع بطلنا اللي حالته المادية مش أحسن حاجة، وبيكون بيضيع فلوسه كلها في القمار، وهو للأسف عاطل وبيسرق من مامته، وكمان مراته سابته، وفوق كل ده بنته مسافرة كمان أمريكا ومش هتعيش معاه خالص. وفي يوم من الأيام بطلنا قابل راجل غريب بيقوله لو لعبت معايا لعبة اسمها دوكي انت هكسبك فلوس كتير. والراجل الغريب مطلعش بيكدب عليه، وفعلا لما الراجل كان بيكسب كان بيديله الفلوس، وفي الآخر عرض عليه فكرة ان هو يلعب لعب أكبر من كده مقابل ان هو ياخد فلوس كتير قوي. لقى نفسه صاحي في مكان كبير وواسع وغريب جدا، ما كانش هو بس لوحده اللي موجود، ده كان فيه 455 بني ادم. الناس كلها كانوا لابسين لبس موحد ومش عارفين هم فين، يا دوب كل واحد فيهم مترقب. والناس دي كانت برضو متراقبة من ناس قاعدين ورا الشاشات بيتفرجوا عليهم. وبدأ يحصل اعلان في المكان ان هم هيقعدوا لمدة 6 ايام وهيلعبوا العاب مختلفة، وكل ما يخلصوا لعبة ويكسبوها كل ما الجايزة فلوسها تزيد. بدأت اللعيبة تجهز لأول لعبة، وجيهون اكتشف انه مش هو بس اللي طلع موجود في اللعب ده، في ناس كمان يعرفها. صاحبنا جيهون برضه اتعرف وصاحب الراجل العجوز اللي هو اول واحد في المكان. مش كده وبس، جيهون اكتشف ان كان في واحده طلع هو يعرفها، البت اللي سرقت، لانه حرفيا من كام يوم كان رايح يعمل رهان وراحت واخده منه الفلوس اللي كانت معاه كلها. بيوريك بقى ان في واحد غامض لابس لبس مختلف شكله كده الزعيم بتاعهم. اول لعبه هيلعبوها بسيطه خالص اسمها ريد لايت جرين لايت، ممكن نقول يعني زي تماثيل اسكندريه. اللعبة ابتدت والناس بدأت تجري، ولكن كلهم اترعبوا لما الناس اتحركت عشان اكتشفوا اللي بيتحرك بيتقتل. الناس اتفزعت وبقت بتحاول تجري او تهرب، وللأسف ناس كتير قوي خسرت في اللعبة دي، بس الحمد لله بطلنا عايش. بعد ما اللعبة خلصت رجعوا المكان اللي كانوا قاعدين فيه ووضحوا لهم ان لما الناس بتخسر الفلوس بتزيد، بس الناس قالوا لا احنا محتاجين نمشي، وعملوا تصويت والأغلبية كانت في صالح ان اللعبة تنتهي. جيهون راح للشرطة على طول وكان بيحاول يقول لهم اللي حصل، ولكن محدش كان مصدقه. بس المحقق جينهو سمع شوية وحس ان كلامه ممكن يكون صح، لان بكل بساطة هو كمان اتبعت له رسالة ان هو يشارك في الألعاب. بس صباح الفل جيهون وصاحبه قرروا ان هم يرجعوا اللعبة تاني، لان شايفين ان الفلوس هي اللي هتحل مشاكلهم، بغض النظر ان هم لو خسروا حياتهم ممكن تنتهي. ولكن هنلاحظ ان حد جديد كمان انضم، اللي هو المحقق اللي دخل بشكل متخفي واكتشف ان الالعاب بتكون بتتعمل على جزيرة مهجورة، وكان بيمثل ان هو واحد من الحراس، واكتشف ان في مجموعة من الناس بيسرقوا اعضاء الناس اللي بتخسر عشان يبيعوها في السوق السوداء. ده مش بس كده، ده اكتشف ان اللعب دي بقالهم 30 سنة بيعملوها. لا ومش بس كده، ده اكتشف ان اخوه اللي هو بيدور عليه طلع واحد من الناس اللي كانت لعبت، مش لعبت وبس، ده فاز في اللعبة دي قبل كده. وبيظهر ان في مجموعة من الفي اي بيز المحقق بيخطف واحد منهم وبيصوروا فيديو وهو بيعترف بالجرائم اللي هم بيعملوها. المحقق هرب بالدليل اللي كان معاه، ولكن للأسف مسكوا الزعيم بتاعه، ولما شال القناع بتاعه اكتشفنا ان هو اخوه. ايوه اخو المحقق، وكان بيحاول يقنعه ان هو ينضم ليه، بس المحقق بيرفض ويقول له لا انا اكيد مش هنضم لواحد مجرم زيك. وهنا اخوه بيطلق عليه النار. نرجع للألعاب تاني، اتعرفوا على لاعب تاني اسمه علي ده باكستاني، يا عيني كان بيعاني في المصنع اللي هو كان شغال فيه. واللعبة التانية بتتطلب من اللاعبين ان هم يختاروا اشكال معينة، وهوبا فجأة ده اللعبة محتاجة ان هم يفرغوا الاشكال دي، ولو اتكسرت منك للأسف بتخسر. بس حظ جيهون ما شاء الله للأسف خد اصعب شكل، ولكن الحمد لله كسب اللعبة، بطل بقى يا جماعة. وفي وقت البريك اللي المفروض كانوا بياكلوا فيه كان في شوية لعيبة بلطجية كده خدوا اكل زيادة عن اكلهم، وللأسف في شوية ناس ما كلوش، ولما قالوا لهم هو انتوا بتاخدوا اكلنا ليه بدأوا يضربوا بعض، ولكن الحراس ما عملوش حاجة، وده كأنه انذار ان انت ممكن تأذي غيرك ومش هيتعمل لك اي حاجة. ده بالعكس، ده الفلوس زادت، بدأت الناس تشكل مجموعات، ولما جه وقت النوم بدأت الناس كلها تتخانق مع بعضها بيحاولوا يخلصوا على بعض عشان الفلوس تزيد. بس الحمد لله جيهون ومجموعته فضلوا عايشين، وبدأت اللعبة الثالثة شد الحبل يا جماعة. وما أدراك ما شد الحبل. للأسف فريق جيهون كان أضعف فريق، بس عملوا حتة استراتيجية خلتهم يكسبوا، وصلوا لليوم الرابع واللي اضطروا يلعبوا اتنينات. جيهون قال للراجل العجوز يلا بينا نلعب مع بعض، واللاعب 218 و199 كانوا بيلعبوا مع بعض، بس مع الأسف اللعبة دي لازم الاتنين واحد فيهم بس اللي يخسر، وانتوا عارفين لو خسروا هيحصل لهم ايه. والناس كانت بتفقد الامل وممكن يعملوا اي حاجه بس عشان يكسبوا. وهنا هنشوف نوعين من الناس، ناس ممكن تضحي عشانك،
وناس ممكن تأذيك وتضحك عليك زي اللي حصل الراجل معايا. العجوز كان بيعاني من مرض الزهايمر، وللأسف صاحبنا جيهون استغل الموضوع ده لصالحه عشان يكسب، ووصلوا للعبة ال5 اللي اتبقى فيها 16 لاعب بس. شروط اللعبة ان انت تنط على الازاز، ولكن هنا النقطة ان في ازاز حقيقي وفي ازاز وهمي، ولو للأسف نطيت على الازاز الوهمي هيقع بيك. لحسن حظ جيهون ان هو كان اللاعب رقم 16، ولما الوقت كان قرب يخلص جيهون اكتشف ان صاحبه انسان مش كويس، لانه ضحى بحياة لاعب تاني عشان يلحقوا يكسبوا. للاسف البنت كانت اتعورت من الازاز، وهنا اكتشف جيهون ان صاحبه ممكن يعمل اي حاجة عشان يكسب حتى لو هيأذيه. ووصلوا للعبة الاخيرة وجيهون فعلا كسب فيها، بس مرضاش يأذي صاحبه، ولكن للأسف صاحبه قرر ينتحر عشان يخلي جيهون ما يحصلوش أي حاجة. جيهون رجع بيته وكسب الفلوس عشان كان عايز يعالج مامته، ولكن للأسف مامته كانت ماتت. جيهون بقى راجل غني جدا، بس عمره ما صرف ولا مليم من الفلوس اللي كسبها، لأن هو من الآخر جات له تروما. جيهون جات له رسالة ان هو يجي في مكان معين، والناس اللي بعتوا له الرسالة دي الناس اللي عملوا اللعبة. وهنا اكتشف اكبر سر، ان الراجل العجوز ده في الحقيقة هو اللي عامل الالعاب دي كلها اصلا، وبيشرح له ان هم عملوا الالعاب دي عشان هو والناس اللي معاها فلوس حاسين الحياة مملة ومش لاقيين اي حاجة تسليهم. جيهون قرر يساعد اخو البنت اللي كانت اتعرف عليها في اللعبة، وفي نفس الوقت قرر ان هو يسافر لبنته امريكا. ولكن في طريقه للمطار لقى نفس الراجل اللي قابله في اول المسلسل خالص، اللي لعب معاه وعرض عليه فلوس وخلاه يشارك في الالعاب دي. جيهون قرر يلغي فكرة ان هو يسافر لبنته، واختار ان هو يرجع عشان يلعب الالعاب وينقذ الناس. فرجوا بقى على السيزون الجديد، سيزون نينجا. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير لو عجبكم الفيديو. في النهاية في الفيديو اللي جاي حكاية.